السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم صبح عندنا الجو ممطر وكئيب، وحتى الاضاءة في الصراحة مزويناش باش نسجل هذا الفيديو. بالحق اليوم غادي نشارك معكم مشترياتي الرمضانية والديكورات باش نديرو حتى حنايا الزينة الرمضانية ونزوقوا شوية الدار ونخليو الوليدات يفرحوا. الزينة الرمضانية باش نستقبلوا شهر رمضان المبارك، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة واطيب المتمنيات، ويجعل يا ربي الصيام والقيام فيه وقراءة القرآن مقبولين. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا هادو هما المشتريات ديالي اللي غنشارك معكم في هذا الفيديو. من قبل ما نبداو كيف العادة نطلب منكم تعطيونا like la vidéo وتشتركوا في القناة وتخليوا لي الاراء ديالكم في التعاليق. اول حاجة عندنا هذا ال calendrier، هذا calendrier ديال رمضان، فيه مكتوب فيه هنايا رمضان مبارك، countdown to العيد، يعني كتبدا تحسب حتى نهار العيد. كيتعلق هكذا بهاد الخويط وكتجي معاه هاد الخنيشه هادي نحلوها، فيها هاد النجيمات باش كل نهار كناخذ واحد النجيمه وكنغطيو النهار اللي داز. كنبقاو كنغطيو بحال هكذا حتى كنوصلوا ان شاء الله نهار 30 الاخر ديال رمضان. خديت هاد اللعيبة البنات، هي بصراحة ماشي شي حاجة زعما spéciale ديال رمضان، غير قلت نشاركها معكم. البنات كيقولوا لي شاركي معنا اي حاجة. هذه اللي كتقطع الخبز، ال pain de mie، تقدروا تصوبوا بها بحال هاد الخبيزات هادو، كيجيو زوينين. تقدروا يا اما تقليوهم يا اما ديروا فوق منهم فروماج، ديروهم في الفران. المهم هي دايرة بحال هكا، فيها ثلاثة ديال les pièces. غير قلت قبل ما نحلها نشاركها معكم، خصوصا دابا في رمضان البنات كيبغيو يديروا وصفات، كيبغيو يديروا الجديد. هانتوما راها زوينة هذه، راها موجودة كاينه في كاع les supermarchés، زعما تقدروا تلقاوها، ماشي شي حاجة اللي هي غير des sachets. خديت هاد ال calendrier حتى هو، هادو كنت كومونديتهم من Temu. هادو مكعبات كيدار بهم calendrier ديال رمضان، يعني اليومية الرمضانيه. حتى هما فيهم 30 وكيجيو على شكل box، كل واحد فيه واحد الزواقه اللي في على ال thème زعما ديال رمضان. شوفوا زوينة هادي. Alors هادي عاد خصني ناخذ لهم شي حاجة اللي غادي ندير لداخل وغنقاد المكعبات، نقاد به ال calendrier منه حتى هو كيكون décoration. ما عرفتش كيفاش كيدير هادشي، عاد غنصاوبو واخا. المهم كيف ما قلت لكم، منه تيكون décoration ومنه تيكون شي حاجة زوينة للوليد ولا البنيته ديالك، باش كل نهار في رمضان كتكون عنده واحد الهديه. المهم انا مازال غادي نبارطاجي معكم هذا. واحد الساشيات خديتهم من Temu حتى هما اولا من Shein، ما بقيتش عاقلة. المهم الثمن ديالهم كان رخيص، كنظن بان كانوا قل من دولار، كانوا دايرين فيهم شي promotion. واللي زوين فيهم وهو الثوب ديالهم imperméable، يعني كيصلاحوا مثلا la salle ولا كيصلاحوا اذا عندكم وليدات صغار، des bébés ولا هذا، كيديروا فيهم حويجات كيكونوا مثلا مسخين ولا فازقين، اولا كيتصلحوا ال rangement، مثلا واحد ال pochette تجمع فيها les couches و pochette واحدة اخرى تجمع فيها مستلزمات هكا ديال bébé، داك المجطه ديالو و les produits ديالو. هو الصراحة كان sachet كيبان كبير في التصويره، ما كان كيبان يعني هذا صغير بالنسبة ليه. بالحق ها هو كيفاش صدق. بالنسبة للبنات اللي بغاوه من Temu راه هو داير بحال هكذا. هذه البنات حتى هي كومونديتها من Temu. كيف ما كتعرفوا الوليدات هنايا في الغربة خاصنا ضروري نبقاو نعلموهم داكشي ديال الدين والصلاة والعبادات، ماشي بحال الوليدات اللي كيكونوا في البلدان العربية en général، تكون عندهم الحصة ديال التربية الاسلامية كيتعلموا فيها كلشي، كيتعلموا فيها الوضوء، كيتعلموا فيها الصلاه. هنايا خصنا نبقاو نديروا المجهودات ديالنا. donc كومونديت هذه لبنتي حتى هي كيف ما قلت لكم من Temu. فيها الوضوء كامل ومكتوبه بال English، باش نشجعها باش نعلمها. كيف ما كتعرفوا حنايا خصنا نبقاو نديروا هنايا مجهودات جبارة باش وليداتنا حتى هما يبداو يصليو ويتعلموا الدين. هادو غير من dollar store، هادو دايرين دولار 25، كيصلحوا هكا في رمضان. بغيت تحط عليهم المملحات. voilà ها هما كيفاش دايرين، فيهم جوج من كل قياس. زوينين بزاف. الورقة ديالهم ماشي خفيفه، هما الصراحة بحال plastifié شي شويه، بحال بلاستيك، يعني يقدروا كاع يكونوا كيتصبنوا، الله اعلم، تنجربهم. المهم ها هو الشكل ديالهم، وهاد الثمن ديالهم $25. وهاد الورده الكبيرة فيها ثلاثه، يعني هادوك الاحجام الاخرين كاملين فيهم جوج، والورده الكبيرة فيها ثلاثه. كيف ما كتعرفوا كنبغيو نديروا مملحات ولا كنبغيو نديروا الحلوة د العيد، هادو كيصلحوا بزاف والثمن ديالهم جدا مناسب. Alors خديت هادي البنات، هادي بحال une guirlande كتعلق هكذا في الحيط، فيها بحال هكا مجسمات حتى هما ب le thème ديال رمضان. دابا نحلها ان شاء الله ونشاركها معكم وحده بوحده. هذه فيها عيد مبارك، donc غادي نخليها ان شاء الله حتى ليلة العيد غادي نحلها. خديت هذه aussi، هادو كاملين خديتهم من هذاك المحل اللي دابا داير liquidation totale اللي راني partagيتو معكم. فيها happy رمضان وفيها هاد اللعيبات هادو حتى هما نازلين، حتى هي غادي تجي زوينة ان شاء الله. حتى هي كيف ما قلت لكم نحلها ون partagيها معكم. وكاينه هذه فيها هاد الفنانيس، بحال الفنانيس هم بالكرتون تيتصاوبوا بحال هكذا. هادو دايرة مع بنتي حتى نصاوبهم انا وياها كاعمال يدوية ديال رمضان، donc غادي نتسنى حتى تجي ونصاوبها معاها. حتى هما غادي نفتحهم وغادي نوريهم لكم. اللي بقى ليا دابا وهما الاضاءه، وبقى ليا هادوك les gadgets ولا شي حاجة اللي غادي ندير في هاد المجسمات. donc دابا غادي نمشيو نخرجوا نشري هادشي اللي خاصني ونكملوا المشتريات. شوفوا الجو كي داير، السما مغيمه والشتاوات، حتى بدا عندنا الصهد ورجعت عندنا عاوتاني شتيوه، وكاين واحد البرد خطير، واحد البرد رجع واحد البرد خايب. انا راه ما كيحبسني لا شتا لا صهد لا برد لا حتى شي حاجه، راه فاش كتجيني الفكرة في راسي خاصني نطبقها. المهم بالنسبة لرمضان، هذا رمضان ديالنا الثاني ان شاء الله هنايا. رمضان اللي فات داز الصراحة زوين، داز عادي، بما ان الساعات ديال الصيام ماشي زعما طوال بزاف، ما كاينش اختلاف بزاف ما بين المغرب وما بين هنايا. وهو bien sûr صعيب على الناس اللي كيكونوا خدامين، مازال انا جالسة في الدار يعني ما حسيتش به، اما الناس اللي خدامين كيجيهم الصراحة صعيب شوية من الناحية ديال ما مولفش، يعني تشوف الناس كياكلوا حداك، راكم عارفين اللباس غير محتشم، حيت حنايا في واحد الدولة اللي هي منفتحة جدا. هذا ما كان، يعني هذه هي الصعوبة ديالو. اما رمضان كيدوز زوين، الاجواء كتقدروا ديروا الاجواء ديالكم راسكم، تخلقوا الساعة هذا كيف ما كنقولوا. خصوصا انايا زعما الصراحة انا من الناس اللي كنقدر نخلق الاجواء ديالي راسي، ما محتاجاش زعما يكون كلشي هنايا كاين عنده رمضان باش انا نحس به. وتبارك الله كاين هنايا العرب وكاين الجامع وكاين ال community، وكنقدروا نتلاقاو بالناس حتى هما مسلمين حتى هما صايمين كاينين، يعني الحمد لله كاينين الناس هنايا مسلمين وصايمين وحتى هما عندهم رمضان. وكنحاولوا نديروا جو في الدار بهاد مثلا هاد decoration، هاد رمضان vibes اللي كنديروا في الدار، مهم بزاف، خصوصا الوليدات مهم ليهم بزاف. هما كيبقاو كيشوفوا الناس الاخرين كيزوقوا الديور ديالهم، منازل ديالهم، وكيديروا هذاك ال Christmas tree، وكيكونوا منبهرين بالضواو وبالديكور وبداك الشيء كامل. Donc حتى حنايا في الدور ديالنا في رمضان ندخلوا لهم هذيك الفرحة وهذيك البهجه، ويحسوا حتى هما بان راه حتى هما عندهم واحد المناسبة كيزوقوا فيها الدار وكيفرحوا بها وكيبقاو عاقلين عليه. يعني اكيد خصنا نفسروا لهم بان راه رمضان راه الصيام وراه المناسك وراه داكشي، بالحق حتى هذيك ال décoration ديال الدار كتلعب دور. المهم انا دابا وصلت، غادي نهبط هنايا، غادي ندوز ل dollar store هو الاول. كيف ما شفتوا معايا هذاك ال calendar اللي على شكل مكعبات، ديك اليومية اللي خديت لبنتي باش نعمر فيها، ندير فيها اسئله، يا اما اسئلة دينية يا اما اسئلة عامه، وحيت هي مازال صغيرة يلاه عندها 6 سنين يلاه كتعلم، وندير لها هديه، الا جاوبت صحيح على السؤال غتاخذ هذيك الهدية اللي كاينه، الا ما جاوبت صحيح. غادي نخبي هذوك الهدايا، المهم نديروا لها شي حاجه. يلا بقاو معايا نمشيو نشوفوا Dollar Store. تنقلب على شي حاجة من غير les bonbons، الحلويات والشوكولات، من غيرهم، حيت بنتي عندها حساسية ما كتاكلش داك الشيء، وخصني في نفس الوقت تكون شي حاجة صغيرة باش تدخل ليا في دوك المكعبات. بانوا لي هنا واحد المجسمات صغيورين، pâte à modeler، محال واش غادي تدخل في داك المكعب. هادو جوج ب$25. نشوف كاينين هاد الطوموبيلات، شنو هما هادو؟ طباشير واقيلا، هادو طباشير على شكل مول، على شكل سيارات صغيره. كاينين هاد المجسمات، هادو صغيورين، هادو يدخل، شنو هما؟ نشوف كاينين هادو، هي راه عندها بحال هاد المونيكات صغار، نشريو لهم الحوايج. كاين هنايا حتى هادي شي حاجة صغيرة. المهم انا غادي نشوف هنايا شنو غادي يليق ليا، وحتى للدار ان شاء الله ونوريكم شنو خديت. حتى هذا pâte à modeler، حتى هذا عجين. صافي خديت تقريبا داكشي اللي خاصني لهداك ال calendar من هنايا من Dollar Store، وما لقيتش الاضاءه، ما لقيتش عندهم شي حاجة ديال هذوك les guirlandes اللي فيهم البولات. Donc غادي نمشي لهذاك المحل اللي كنت بارطاجيت معكم في الفيديو الاخرانيت، Party City. هذوك عندهم وحدين زوينين، واصلا دايرين فيهم واقيلا شي تخفيض، ما بقيتش عرفت واش 40% ولا 30 ولا 50%. المهم غادي نمشيو ونشوفو تما l'éclairage، ومن بعد نكملوا ensemble الفيديو ديالنا ديال المشتريات الرمضانية. بقاو معايا. بحال هاد المحلات هادو اللي تيكونوا liquidation totale، هذاك اللي بارطاجيت معكم ديك المره، وكاينين واحد اخرين هنايا حتى هما راه غيسدوا في خطره، كيصلحوا البنات مثلا ولا الناس اللي دايرين المشاريع الصغرى وكيحتاجوا مثلا اللي كيصاوبوا les buffets ديال les anniversaires، ولا اللي كيديروا هذاك الشيء اللي التوزيعات ديال ال baby shower ولا ديال العريسات، ولا اللي تيبيعوا شي حاجة هكا من الدار وكيحتاجوا مثلا داك المعالق jetables وداك الشيء. هذه هي الفرصة، مثلا كتجي كتلقاي شي حاجة فيها 75%، يعني راه غتاخديها بواحد الثمن اللي هو جدا مناسب، باش زعما تينقص عليه هذوك les charges ديال اللي كيشري داك الشيء ديال ال papier ديال ال décoration، هذاك كينقصهم عليه. المهم هذه فكرة، ولا البنات اللي عاد كيفكروا يديروا شي مشروع باش تكون عندهم بداية موفقة. ديما في الاول ما تيكونش راس المال بزاف. بحال هاد المحلات هادو قلبوا عليهم، راه تكتبوا غير في جوجل store هكا liquidation ولا شي لعبه بحال هكا، لا store closing، بحال store closing، خليها لكم هنا مكتوبة. ديروا غير store closing near me، يعني في البلاصة اللي نتوما تكون قريبه ليكم، وراه يطلعوا لكم كاملين هادوك. وشوفوا تقدروا تلقاو مثلا كيبيعوا الثوب اللي كدير الخياطة، كاين اللي كيبيع الثوب، كاين واحد store ديال التوابات، دابا نديه لكم المرة الجاية، نديكم ليه معايا المرة الجاية. حتى هما دايرين تخفيضات على التوابات. المهم شارك معكم افكار وصافي. دابا نمشيو نشوفوا الاضاءة ونتلاقاو نيشان في الدار باش نكملوا. Voilà البنات، هادو هما les guirlandes اللي خديت ديال الاضاءة. كنت كنقلب زعما على شي حاجة اللي فيها تكون فيها شي هلال ولا شي حاجة، الساعة ما لقيتش. لقيت هادو حتى هما زوينين، واخا جاوني بحال style Chinese، ولكن ماشي مشكل، غادي يجيو زوينين مع هادوك les guirlandes هادو اللي وريتكم قبيلة، غادي يجيو زوينين معاهم. نحاول هادو غادي نحلهم باش نوريهم لكم كيفاش دايرين. دابا. Alors ها هما، الصراحة الحجم ديالهم زعما كبير، يعني باينين، ماشي شي حاجة اللي هي صغيره. شوفوا تبارك الله راه قد اليد، وفيهم حتى هذيك البلاصة باش كتعلق، يعني ما تحتاجش دير شي سكوتش ولا شي خيط ولا شي حاجه. فيهم بحال هكا نجيمات وفيهم هادو، تنعلقهم ان شاء الله ونشوفوا الشكل ديالهم النهائي. هذه ديال رمضان، Happy رمضان ولا رمضان مبارك، حتى هي نشوفوها كيفاش دايره. غتكون غالبا بنفس الماده. لا، هذه ماشي نفسها، هادو بالكرتون، هادو بالكرتون. بالحق الكرتون ديالهم زوين كيف ما كتشوفوا كيبري. فيها Happy رمضان وفيها هاد الهلال. شنو فيها عاوتاني؟ وبالسير ديالها، ال ruban ديالها، وفيها هادو. راه غنشوفوا التصويره باش نشوف كيفاش كتجي. هادو كرات كرات وهادو بحال الشاشيات. صافي، ان شاء الله حتى هي نشوفوها كيفاش غادي تجي معلقه. هادو بصح ما حليتهمش، نشوفهم كيفاش دايرين فاش جيت تيستيها تكون داير فيها الحجره. ها كيشعلوا بالضو، شفتي؟ شفتوا؟ باش الا بغيتو في المحل تشوفوهم كيفاش كيجيو. وفيهم في الجهة الاخرى شحال؟ واقيلا حتى هي 5. فيهم هنايا في الواجهة كانت 5، وفيهم حتى هي هنايا 5، وكيخدموا بالحجره، كيخدموا بجوج حجرات. Donc كيف ما قلت لكم كلهم كيتشابهوا بحال بحال، باش نقدر نديرهم في جوج جهات، اولا الا كان عندي هكا البلاصة تيكونوا على شكل فنانيس. فيهم 5 ديال المجسمات. هادو فيهم عيد مبارك، غادي نخليهم ان شاء الله حتى العيد. فيها غير وحده، بلاتي هذه صغيرة، شكون وحده اخرى فيها عيد. Voilà هادي ديال العيد غنخليهم ان شاء الله حتى ليلة العيد، وهادو هما اللي غادي نصاوبهم دابا بهذه الطريقة. ما صعابينش بزاف. ها هي كتجي الحجم ديالها كبير تبارك الله. هادو خصهم يتقادوا هنايا باش تجي بحال هكذا، وكاع اللي بغات تزيد تبدع راه تقدر دير هنايا فتحات ودير وسط منهم الضو، ويبداو يعطيو الضو، المنظر ديالهم يكون في الضو. صافي نفس الشيء غادي نديرو بالنسبة لهادو، نقادوها بحال هكذا. وفيهم هنا واحد السير الخيط ديالهم باش كيتجمعوا وكيبقاو هكا واقفين من الفوق، ديال العد العكسي للعيد. زوين حتى هو الشكل ديالو، يعني واخا خديت هذاك اللي بالثوب اللي كتلصقوا فيه النجيمات، حتى هذا عجبني وقلت زعما يقدر يصلح حتى من بعد، يعني هنايا يقدر تحط فيه شي شميعه ولا شي حاجة، يبقى ديما يصلح ال décoration. وجايين معاه جوج مكعبات فيهم الارقام باش كتبقاو ديروا النهار، يعني الى نهار هذا في رمضان حتى ان شاء الله نوصلوا للعيد. غادي ندوزو لل calendrier اللي وريتكم قبيلة، اللي بحال هكذا كيتجمع وكيولي مكعبات بحال هادو، كيتسدوا بحال هكذا، كيولي كيتسد، كل وحده كتولي هكذا على شكل مربع. وهما اللي مشيت باش نشري هادوك les surprises اللي غادي ندير في قلبهم. Alors هنايا خديت شي حويجات، غير هما مازال ما عرفتش واش غادي يجيوني قد هاد المكعبات ولا لا. المهم غادي نحاول نعمر هادو، ومن بعد في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ن partager معكم الشكل النهائي وشنو خديت ليهم. لقيت هادو حتى هما في dollar store، دايرين $25، فيهم 4 ديال الزليفات، هما غير ديال البلاستيك، ولكن قلت في هذا رمضان الشكل ديالهم يجي زويون. وكانوا هادو هما المشتريات الرمضانية اللي بغيت نشارك معاكم، ونتمنى هاد الافكار يكونوا عجبوكم. راه مازال واحد 4 ايام ان شاء الله لسيدنا رمضان. اللي بغات شي حاجة راني قلت لكم منين خديتها والاثمنه ديالهم. وهذا ما كان، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل مع افكار جديدة. بسلامه عليكم.